السلام عليكم. رمضان كريم لكل الشعب الجزائري ولكل الأمة الإسلامية. إن شاء الله تصوموا بالصحة والهنا. نخلو شوية كلكو زابوني طلعوا صافي تخي لونطون جي با في د لايف. السلام عليكم. هلو تو الموند. سالو. نخلو غير سالو تو الموند. او 700 ضربة واحدة. بون مانيش باغي نكثر عليكم بزاف. بون جو سي بلي كاينين بزاف. صحة رمضانكم تو المون. باغي نكون نختصر شويه باش ما نكثرش عليكم الهضره بزاف. بور لي جون اللي دومونداونا على البث تاع مسلسل بابور اللوح، بغيت نقول لكم باللي احنا ممثلين العمل تاعنا ينتهي بانتهاء اخر مشهد من تصوير مسلسل بابور اللوح. كل ما يتعلق بالبث او البرمجه او التوزيع هو امر يخص فقط شركه الانتاج. جو سي با سي سا بوغ، جيسبر تسمعوا فيا. قلت باللي احنا الممثلين المهمه تاعنا تنتهي لما ننتهوا من التصوير. دونك كل ما يتعلق بالبرمجه او البث او توزيع العمل هو عمل فقط يخص شركه الانتاج لانها المالكه الوحيده لحقوق البرنامج. دونك فوالا. كان المفروض يفوت في قنوات، لكن نظن باللي ما تفهموش على التكلفه تاع العمل او في تطبيق يارا. نظن راهم عاد في المشاورات. هذا امور تاع البيع والشراء وكاع صدقوني باللي ما نفقهش فيها وما عنديش المعطيات باش نتكلم عليها. احنا ممثلين نأديو العمل تاعنا. بون دونك كاين ان تروك اللي هو شويه قلقني، باسكو كاين الناس يقول لك باللي توقف لامور سياسيه. لا البرنامج سوف يبث ممكن في هذا رمضان على تطبيق يارا. ما عنديش المعطيات. المفروض شركه ويلكوم راح تدير بيان توضيحي. ما كاش منها تاع الدوله حبساته ولا سا نيكزيست با. ما كاش منها. دايما شفت لو ديسكور تاع السيد عبد المجيد تبون لما تكلم قال صناعه تاع السينما والتلفزيون بون. خلونا من فضلكم، خلونا من الخطابات الجوفاء، وخلونا من الخطابات اللي ما عندهاش علاقه بالمنطق. انا فنان ودرت دراسات جامعيه. قريت واحد الموديل يسموه لاناليز دو ديسكور، تحليل الخطاب. دونك ناخذ الخطاب وناخذ امامه الواقع وندير مقارنه بين الخطاب والواقع. ونشوف اذا كان كاين توافق ولا تناقض. اذا كان الخطاب يتناقض مع الواقع فهذا يسقط الخطاب. دونك سيدي الكريم، هل تعلم بلي انه في بلادك لو سبوت بوبليسيتير يسوى 5 ملايين سنتيم؟ 5 ملايين سي ميم با 200 اورو. هل تعلم في البلدان المجاوره شحال يسوى لو سبوت بوبليسيتير، لو باساج بوبليسيتير في وقت الذروه؟ في وقت الذروه يندار قريب 25000 اورو. 25000 اورو، 25000 اورو، وحنا 300 اورو. ثم حنايا السلعه فري باطل، راك فاهم؟ هل تعلم سيدي الكريم بان القنوات التلفزيونيه الخاصه هي ما زالت قنوات تاع مكاتب اعتماد لقنوات اجنبيه؟ دونك هذا المفروض القنوات يخرج دفتر الاعباء او دفتر الشروط الكاي دي شارج، يخرج على القنوات وتولي قنوات جزائريه. اذا كان ما ولاتش قنوات جزائريه معناه الدوله مازال ما قامتش بخدمتها. دونك انت ما درتوش خدمتكم. سي با لا بان دو نو بارلي دو لاندستري تاع صناعه المسلسلات، ولا ديروا لنا القوانين وخلقوا السوق اللي المفروض تخلقها الدوله. عاد تما نهضروا على الانتاج وعلى فرص العمل. كاينه حاجه واحده اخرى نتكلم على نفسي. انا في المسيره نتاعي ما عندي حتى ممول رسمي. عمري ما كان عندي سبونسور. ملي كنا نديرو جورنال الغوستو ما كانش عندنا سبونسور. عمرنا ما كان عندنا سبونسور اللي كان يقول برنامج سياسي. الموسم الاول تاع دقيوس ومقيوس ما كان السلسله التي كلفت اقل ثمن ما كانش عندنا سبونسور. والحمد لله الموسم الاول لقى نجاح. ولاد الحلال ايضا هو اللي كان مسلسل اللي كلف اقل تكلفه. ما كانش عندها درام بزاف. الحمد لله لقى نجاح. دونك باغي نفهم انا لي زاجونس دو كومونيكاسيون المفروض في العالم
في البلدان التي تبنى على اساس الكفاءات وعلى اساس النجاح، ماشي على اساس الولاءات، يكون كاين برنامج يفوت في قناه تلفزيونيه، اذا كان عندها نسبه مشاهده كبيره يجيه الاشهار. حنا نو، لانه كاين مافيا تاع لي زاجونس دو كومونيكاسيون. هادو لي زاجونس دو كومونيكاسيون اللي يجيهم الاشهار، هما اللي يمدوا الاشهار، يبيعوا الاشهار للقنوات. نعرفوهم ولاد شكون، وغادي من بعد ندير اون اوت فيديو نهضر عليهم بالاسماوات تاعهم. دونك هادو لي زاجونس دو كومونيكاسيون عندهم دراهم اكثر من الفنانين، عندهم دراهم اكثر من المنتج، عندهم دراهم اكثر من القنوات التلفزيونيه. دونك هادو لي زاجونس دو كومونيكاسيون على اي اساس تمدوا الاشهار؟ على اساس النجاح ولا على اساس الولاءات ولا العلاقات؟ دونك باغيين نفهموا. عباك بلي مسلسل ولاد الحلال اللي جوسكا ميتنون المنتج مازال ما ريكيبيراش دراهمه كامل لحد الان. على بالك حنا الممثلين خلصنا عام ونص من بعد ولاد الحلال، عام ونص باش دينا الاعباء نتاعنا، وكاينين ممثلين لحد الان مازال ما كملوش الاعباء تاعهم. دونك مسلسل اللي كيوقفوني انايا دارك داروا عليا روبورتاج في التلفزيون العمومي، وقالوا باللي هذا انسان مدعم من الماسونيه ومسلسل ولاد الحلال موراه اليهود، فاهم؟ كل حاجه ناجحه اللي نردوها اللي نشوهوها. هذا هو الميزه تاع الجزائريين. دونك جو سي با هاد لي زاجونس دو كومونيكاسيون كومون يل فونكسيون، باغي نفهم كيفاش يتعاملوا. كاينه حاجه اللي ضربتني في راسي ثاني. كاين منتج تونيزيان كي سابيل انس هباشي ولا ما على باليش. هو منتج تونسي كل عام يجي يدي 3 مشاريع في الجزائر. هل كاين منتج جزائري راه يقدر يخدم في مثلا في تونس ويدي الدراهم تاع المنتجين التونسيين ويبث برنامج تاعه في قناه تونسيه؟ هل كاين منتج جزائري يخدم في القنوات المغربيه مثلا ويدي من المارشي ماروكان؟ هل كاين منتج في مصر مثلا جزائري؟ الا في الجزائر، لانه بلاد المال السايب الجزائر. هذا المنتج لي زاجونس دو كومونيكاسيون كيفاش راهم يتعاملوا معاه؟ لانه لو كان عندنا نقابه تاع منتجين رايحين يعترضوا على هذا الامر، لانه المال تاع المارشي الجيريان الاولويه ليه للمنتجين الجزائريين. كاين منتجين ما فلاقين ميم باش يخلصوا الممثلين، يجي ان تونيزيان يدينا مع احتراماتي لكل توانسه، لانه التقنيين موالفين يخدموا معنا، توانسه مخرجين ولا كتاب سيناريو يتعاملوا معاه، لكن مع منتج جزائري ماشي منتج اجنبي، لانه المارشي الجيريان الاولويه فيه للجزائريين. دونك ماذا بيا لي زاجونس دو كومونيكاسيون يفهموني كيفاش راهم يتعاملوا مع هذا المنتج. اي فوالا دونك لو جور وين نهضروا نديروا تكون عندنا قنوات خاصه بدفتر اعباء وقانون تاع اشهار واضح، تما نقدروا نتكلموا على صناعه، ونقدروا نتكلموا على مسلسلات ضخمه، ونقدروا نتكلموا على جزائر جديده. on peut pas parler d'une nouvelle Algérie avec une ancienne image et les anciennes méthodes. فوالا شرحت لكم شويه، لانه مسلسل بابور اللوح يعرض قريبا ومن بعد بالك في شهر سبتمبر، ولا هذه الامور كلها خاصه بشركه الانتاج. حنا فنانين قدمنا اللي علينا، نحاولوا اننا نقدموا دائما الافضل، مي غير باش الشعب الجزائري يعرف. دونك غير باش كي حكيت لكم تاع 5 ملايين لو سبوت، باش تفهموا بلي كي تشوفوا في شهر رمضان تشوفوا ساعه تاع بيبليسيتي ما تزعفوش، ولا باسكو لو سبوت رخيص بزاف. لو سبوت في الجزائر رخيص بزاف مقارنه بالبلدان الاخرى. سي بور سا الفنانين تلقاهم دائما عندهم مشاكل ولا. دونك من المفروض انه في عوض ما الدوله تقول لا وستاتيو تاع الفنان وحقوق الفنان ونعطوه دار واحد نعطوه دار فنان ولا واحد ندوه يداوي، لا ما تعطيني والو، انا ما نطلب عليك ما والو. انا خلق لي سوق منظمه، والمهنه تاعنا مبنيه على لا كومبيتيسيون، مبنيه على المنافسه، انك تقوم بعمل اذا كان نجح راح تتقاضى اجر، والاجر تاعك يكبر كل ما تكون الاعمال تاعك ناجحه. هكذا نخلقوا لي شال دي فالور، يعني معيار النجاح يزيد. دونك فوالا المسلسل ان شاء الله يعرض قريبا جيسبر، لكن باش نقول لكم باللي توقف لانه صوت الضبط ولا نو، سا سي با فري، ما كانش كاع منها خاوتي، باش ما نقعدوش نلعبوها لا فيكتيم ولا نو، لي ظروف تجاريه فقط. اي يعطيكم الصحه، وان شاء الله بون هذا العام كاينين بوكو دو برودكسيون، سي سا لافونتاج تاع تيلي سبيكتاتور الجيريان. بون
الجمهور الجزائري. واحد عجبني قال لك الجزائري الوحيد اللي يعرف يهضر وهذا ما تتلفلاش. ميرسي خويا، بارك الله فيك، سي جونتي، سي جونتي. نتمنى التوفيق لكل اصدقائي الممثلين والفنانين اللي تعبوا، باسكو سي با ايفيدون لو تورني، سي با ايفيدون. نشكر كل الممثلين صحابي اللي خاصه الوجوه الجديده اللي كانوا معنا في بابور اللوح، اللي كانوا باغيين يفوتوا في رمضان، مي لا غالب ظروف هذه. ما il faut pas être triste, c'est normal. تقدم عمل ويتاخر البث تاعه ولا ça peut arriver à tous les productions. sauf que قلت لكم انا بغيت نفهم هاد لي كيسيونمون هادو تاع les agences de communication, et après je vais avoir plus de détails parce que je vais faire un travail de recherche. غادي نخدم شويه على هادو على هاد les agences de communication، ونوعدكم بلي غادي نجيكم باسماواتهم وكاع، باسكو سي مون ميتي. هذا الاقتصاد نتاعنا حنا، وهذا لو مارشي نتاعنا حنا نفهمو، اي اون فا بوزي دي كيسيون اللي من المفروض الدوله تجاوبنا عليهم. ميرسي بوكو. كنا نستناو فيه، معليش سي با غاف. رقم واحد خاصني صاحبي نورا صحه صالي خويا، نستناو بابور اللوح من المغرب. بون نوتر بوبليك ماروكان يعطيكم الصحه. جو غوسوا ترو دو ميساج. اليوم وصلتني الفيديو تاع خويا خياري، كوميديان هيوموريست، غران كوميديان هيوموريست في المغرب. يعطيكم الصحة، اون فوزام، وبارك الله فيكم، ورمضان كريم مبارك لكل الجزائريين. السلام عليكم، وبالتوفيق لكل الأعمال الجزائرية. السلام عليكم.